السلام عليكم، اهلا بيكم في فيديو جديد. لو انت اول مره بتشوف الفيديو ما تنساش تعمل اشتراك في القناه وتفعل الجرس عشان توصلك الفيديوهات اول باول. كمان ما تنساش تشارك الفيديو مع اصحابك لو عجبك الفيديو، وان شاء الله يعجبك الفيديو مقدما. فيديو النهارده ان شاء الله هنتعلم فيه مع بعض ازاي بنثبت ويندوز 11 على لاب توشيبا. اللاب ده تعبان، يعني لاب انا عامله فار تجارب اصلا. طبعا لاب امكانياته متواضعه. تمام. مبدئيا انا حرقت نسخة الويندوز على الفلاشة زي ما حضرتك شايف. الفلاشة اللي قدامك دي 64 جيجا. طبعا فيديو والحرق بتاع الفلاشة انا عاملهولك، والفيديو اللي هو بتاع ازاي تحمل النسخة بتاعت الويندوز انا برضه عاملهولك. يعني انا عامل لك فيديوهين قبل دول. ممكن حضرتك تدخل على الوصف تحت الفيديو ده، هتلاقي اللينكات بتاعتهم موجودة، تقدر ان انت تسمعها. تمام. لو الفلاشة معاك جاهزة تقدر ان انت تتابع الطريقة على طول. يعني انا قلت يعني اجيب الطريقة من اولها لاخرها بحيث ان كل الناس تستفاد، ايا كان بقى. واحد بيعرف يحرق، واحد بيعرف يثبت، واحد مش بيعرف يحملها من انا مصدر او كده. لا، انت معانا ان شاء الله هتستفاد بكله. مبدئيا احنا حطينا الفلاشة في اي فتحة من فتحات اليو اس بي بتاعة اللابتوب، ونبدأ ان احنا نسمي الله ونضغط على زرار الباور في اللابتوب. الدخول للبوت بتاع بتاع لاب توشيبا هو الاف 12. بتضغط على اف 12 بشكل متكرر كده. بدأ يظهر معاك النافذة اللي حضرتك شايفها دي. بتيجي تدخل على اللي هو اليو اس بي، اللي هو الموديل بتاع اليو اس بي ده. تمام. وبتضغط عليها انتر، وبتضغط على زرار اسمه اي ان اس. انا حابب بس اوريهولك بشكل متكرر كده. تمام. بدأ ادالك اللوجو بتاع الويندوز. تمام. طبعا هي نسخة الويندوز بتاعت 11 دي هي متعدلة بحيث انها كان في اختيار، يعني من ضمن اختيارات الشرح ان هي تتثبت على كل الاجهزة، مش جهاز بيدعم اللي هي خاصية التي بي ام، لا. تمام. يبدأ يحمل معاك زي ما حضرتك شايف اهو. انا بس هعمل كل الخطوات اللي هي موجودة، اللي هي اعدادات اللغة واعدادات المنطقة والحاجات دي كلها ولغة التثبيت والكلام ده، وهسيبه برضو مع نفسه وهرجع لك برضو في الاخر. بس انت تابع الفيديو خطوة بخطوة عشان مفيش اي حاجة تفوتك. بدأ يفتح معاك الشاشة اللي حضرتك شايفها دي. اول اختيار معاك اللغة اللي انت عايز تثبت بيها. انا قلت قبل كده يا جماعة اللغة اللي هي بتاعة التثبيت هي يعني مش بتختلف. في ناس بتقول لك انا عايز اثبت وبالعربي عادي، مفيش اي مشاكل. كل دي اعدادات انت بتختارها اصلا من الموقع بتاع مايكروسوفت. الوقت هنا طبعا انا عايزه عربيك ايجيبت، فانت بتختار عليه وبتضغط على حرف الايه كده عشان يجيب لك عربيك ايجيبت، وبتنزل بالسهم لحد ما تلقى عربيك ايجيبت. تمام. اللي هي دي. طبعا هو الكيبورد برضو عملها لك 101، مفيش اي مشاكل. اللي هو الاختيار التالت ده. بعد كده بنعمل نيكست من تحت من هنا، وبنعمل انستول ناو زي ما حضرتك شايف. بيقول لك سيت اب از ستارتنج. طبعا ده الوقت الفعلي، انا ما قصيتش منه عشان ما تقلقش. انت لو بتثبت على هارد اللي هو الاس اس دي بيبقى سريع ده شويه، بس انا مش قاصص من الفيديو في الوقت الفعلي ده. طبعا هنا بيقول لك اذا هو عايز السيريال نمبر للويندوز. طبعا احنا ما عملناش سيريال ولا اي حاجه، فاحنا هنقول له اي دونت هاف ا برودكت كي من هنا، وبنختار النسخه. يا جماعه افضل اختيار لنسخه الويندوز هو البرو، وعلى حسب برضو استخدامك. يعني في ناس بتختار برو وناس بتختار هوم. طيب ده بيختلف معاك في ايه؟ اقول لك بيختلف معاك في ايه. ده بيختلف معاك الهوم والبرو والانتربرايز والحاجات دي في الاعلانات اللي بتظهر لك على الويندوز والتطبيقات. بمعنى في تطبيقات بتظهر تحت كده اللي هو انت مهتم بايه ومش مهتم بايه وكلام من ده. فهي برو، يعني برو ديت المنتشرة عموما، فبتعمل نيكست من هنا. تمام. بيبدأ يديلك شوية اتفاقيات، فانت بتقول له اه يا اجري، بتحدد على المربع ده وبتعمل نيكست من هنا. تختار الاختيار التاني اللي هو الكاستمايز ده. بعد كده بيقول لك انت هتثبت على اني بارتيشن. طبعا انا عندي الهارد كله بارتيشن واحد، فانا هختار اللي هو 232 جيجا ده. مالكش دعوه بقى بالحاجات اللي هي 50 ميجا و100 ميجا، لا مالكش دعوه بده كله. ده كله انت لو عايز تمسحه عادي مفيش اي مشاكل.
فانا هبدأ ان انا اعمل فورمات من هنا الاول عشان افرمت النسخة القديمة وادي اوكي. بعد كده بنستنى لحد ما يحمل وبنعمل نيكست. اول خطوة مش بتغيب معاك، تاني خطوة دي اللي بتغيب معاك. وهنا بقى انا هسرع الفيديو. ليه بقى هسرع الفيديو؟ لان ممكن الخطوة دي تاخد ربع ساعة، 10، لو هارد اس اس دي ممكن تاخد 6 دقايق عادي او 5 دقايق، بس في الهارد ده ممكن تاخد ربع ساعة. فانا هنا هسرع الفيديو، يعني انا بعرفك ان انا هسرع الفيديو عشان ما تقولش ان انت اتأخرت في التثبيت او ما اتأخرتش. لا، سيب الجهاز مع نفسه، ما تقلقش عليه. وكمان ما تنساش تشارك الفيديو مع اصحابك لو عجبك الفيديو، وان شاء الله يعجبك الفيديو مؤقتا. فيديو النهارده هعرفك ازاي تحمل نسخة ويندوز فيها كل الاصدارات مجمعة بداية من ويندوز 7 لحد ويندوز 11. يبقى معاك فيها كل النسخ دي حضرتك بتيجي على اي. طبعا هو وصل معانا للخطوة اللي حضرتك شايفها دي، بيقول لك اختار المنطقة. هو جايبها اصلا مصر ايجيبت، فتقول له يس من هنا. تمام. بيبدأ برضو يحمل معاك زي ما حضرتك شايف بالشكل ده. طبعا بيقول لك اختار اللغة، وهنا مديها لك يونايتد كينجدم، فانت هتكتب يو اس كده مثلا عشان بس اتأكد ان اليونايتد ستيتس موجودة، وتعمل يس. اللغة التانية اللي هي العربي هنقول اد لي اوت ونختار Arabic Egypt. بعد كده نعمل نيكست. بعد كده نعمل اد لي اوت. طبعا هنا اداك لوجو الواي فاي، بس احنا هنتخطى الخطوة دي. هتقول له I don't have internet، هتقول له continue with limit setup او limited setup. بيقول لك حط اسم الجهاز، انا هسميه مثلا توشيبا، واعمل نيكست. طبعا الباسورد اعمل نيكست، ما تحطش باسورد. بيبدأ يحمل معاك، تقول له نيكست، تقول له نيكست برضو. كل دي برايفسي واتفاقيات. طبعا بيغيب يحمل شوية بقى ويبدأ يفتح معاك على الديسكتوب، بيديلك الترحيب بتاعه.
زي ما حضرتك شايف طبعا انا مش شايل اي وقت فعلي من الجزء ده علشان بس ما تحسش ان في حاجة اتغيرت او كده. وزي ما حضرتك شايف هو فتح معاك كده الديسكتوب بتاع ويندوز 11. ده طبعا فيديو بسيط كده حبيت ان انا اشاركه معاك، اتمنى يكون عجبك الفيديو، وحابب اوصيك بالاشتراك في القناة وتفعيل الجرس عشان توصلك الفيديوهات اول باول، وشكرا ليك على المشاهدة.